خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج فتح عليك الله الله فتح عليك الله الله نور الدنيا وخلق الجن من مارج خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج وخلق الجن من مارج من نار فتح عليك الله الله فتح عليك الله الله فتح عليك الله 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 أكبر فبأي آلاء ربكما تكذبان الله يرضى عليك يا حاج. الله يا مزال على بنت العلم الصورة يسلم الصورة رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان فتح عليك الله الله فتح عليك الله الله فتح عليك الله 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 أكبر مرج البحرين يلتقيان مرج البحرين يلتقيان بينهما